عند انتظاري حبيبتي، تعال تعال عيني، يلا حبيبي. دزني واعرف مرامي، دزني هلا واعرف مرامي، صادقني وين صرتي؟ صدق اعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ايوه ايه، عاشت ايدك عاشت ايدك. اي شتوفي شتوفي، لي جوا لي جوا حبيبتي، لي جوا لي جوا، على باطي على باطي على باطي، اقول لها بابا بالراحة. لا بتاعتي شاي شنو صار ايديك خشنه؟ تعال اسبحك. هاي زمزم، هاي شبيك؟ على كيفك يولي. شوفي اي عاشت ايدك يابا. اوف اي عاشت ايدك. اقول لك هاي يمكن الجلافات صارت خشنات. ابداعتي بعرضي لو اني منك يعني ما يوميا اسوي لهم مرتين ثلاثة هيك بالدهن بالدهن هيك حك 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 تنعم لي. شنو هاي صارت؟ شو شوية ما يريد حبيبتي. يا حبيبي يلا عيني كاسرك شوية. دزني واعرف مرامي، دزني واعرف. وينك عاد حبيبي؟ المي عندي. زمزم يلا ايش قد لقينا؟ الصابون ملكنا العين. يلا بعد شيبي، يلا حبيبي. الله يخليك لا تفتني، الشباب الاحداث. ايش بيك يا ستار؟ ايش بيك؟ سيد الاحداث يا ستار ايش بيك؟ انا عندي بيت مسدس. هذه الجامعة دقيقة. يما ايش بيك يما؟ مهدي مهدي يما العيد جاي وجبت لكم هالغراض، وقولي لرجلك اذا ما يجوز من ايناس واخويا ستار ترى انا الك. يما مهدي عوفه عوفه يما مهدي مهدي يما عوفه، هذا عمك يما. مهدي اسمع احكي وياك يما، اسمعني تعال اقول لك. ايش اقول لك؟ ايش بيك؟ ايش بيك يا حظي؟ ايش بيك تولول مثل النسوان؟ طلع طلع ويا الزلمة واخو خيتي. طلع طلع خلاص خلاص، ولا انا خانقه بالليفه. شفتيني شلون طلعت عليها منها مثل الكوسج. خلاص انا اعلمك لك يا انا شلون حضرت لك هلا. لا رايح لك ما مكانك، لك حرقني حرقني، بس وين يروح؟ اخبره اخبره. يا حكني ضاري وش قومي جيبي لي تنتريوك. خاف.